السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نشوفو اليوم تمرين آخر في السرعة المتوسطة وبطريقة أخرى، اللي هو غادي نخدمو كيما غادي تشوفو في التمرين، غادي نخدمو على جدول على الرسم الميبياني، وانطلاقا من الرسم الميبياني غادي نستخرجو وغادي يفيدنا الدرس بزاف كذلك في الدرس ديال الجغرافيا. نبداو على بركة الله. إذا هاد التمرين هذا تمرين 10 في الصفحة 121 في كتاب الجيد. إذا غادي من تحت الطلب ديال أحد المتتبعين ديالنا. إذا غادي نشوفو معاه تمرين آخر مشابه كاين في الكتاب الجديد، حتى هو مشابه ليه. إذا نشوفو التمرين نقراو. استخرج من النص. إذا ناخدو ستيلي أولا. استخرج من النص من الرسم الميبياني بجانبه السرعة المتوسطة للسيارة 1 ثم للسيارة 2. السؤال ألف. السؤال باء. باستخدامك لهذا الرسم الميبياني احسب المسافة التي تقطع كل من السيارتين من السيارتين، السيارة الأولى والسيارة الثانية في مدة 75 دقيقة. كل وحدة شحال ديال الوقت غادي شحال ديال المسافة غادي تقطع في 75 دقيقة. السؤال الثالث واللي هو السؤال الثاني في باء. المدة التي تستغرقها كل من السيارتين لقطع 125 كيلومتر. إذا بجوج هما يقطعو 125 كيلومتر، ولكن شحال غادي يستغرقو ديال الوقت. إذا كلشي بان لنا باستخدامك للرسم الميبياني، يعني من هنا من الرسم الميبياني. إذا نمشيو للسؤال الأول. إذا التمرين عندنا وضعنا الفوق. إذا السرعة المتوسطة لكل من السيارتين، السيارة 1 والسيارة 2. إذا نتوما غادي تستخدموا المسطرة والقلم باش تعرف هنايا في الرسم الميبياني. عفوا. إذا هنا في الرسم الميبياني غادي تستخدموا القلم والمسطرة، وأنا غادي نوريكم كيفاش تستخدموا. إذا غادي ترسموا الجدول. عندنا السيارة 1 والسيارة 2 في الجدول، وعندنا السرعة المتوسطة لكل واحدة. إذا غادي نخدمو السيارة 1. فين هي السيارة 1؟ هي هذه اللي بالأزرق، رانا درت الخانة ديالها بالأزرق. والسيارة 2 اللي عندنا الرسم ديال الخط ديالها بالأخضر، درتها بالأخضر. مزيان. إذا السرعة المتوسطة تنعرفها أنها كيلومتر في الساعة. علاش خديت كيلومتر في الساعة؟ حيت هنا عطاونا الساعات وهنا عطاونا الكيلومتر. هنايا هذا راه هنا خاطئ، تكون هنا المدة بالساعات. علاش غنتعطاونا هنا الساعات؟ مزيان. إذا نمشيو نشوفو. إذا غادي ناخدو الرسم الميبياني. إذا بما أن الرجل هنا كيلومتر في الساعة، إذا غادي نحسبو شحال من كيلومتر فاش السرعة المتوسطة كيلومتر في الساعة. إذا شحال من ساعة؟ ساعة واحدة. يعني غادي نحسبوهم هنا، نحسبو هنايا. غادي نمشيو ونرسمو خط حتى يتقاطع مع السيارة، الخط ديال السيارة 1 اللي هو دال بالأزرق. غادي نرسموه عموديا، يكون هنا عمودي، هنا يكون عمودي زاوية قائمة، ولا سيروا مع الخط اللي عندكم هو مرسوم. وضعوا المسطرة ولا رسموا هذاك الخط. من بعد غنديروا الإسقاط ديالو على المحور الآخر اللي هو محور الأفاصي الآرتي هنا، وغادي نشوفوا شحال عطانا هنا. إذا هنا عندنا بالكيلومتر، عندنا هنايا كل جوج ديال التدريجات. نشوفوا هنا هاد التربيعات الصغار، كل جوج تربيعات يعطيونا 10 كيلومتر، يعني تربيعة واحدة 5 كيلومتر. مفهوم؟ إذا هنا خاصنا نفهموها، هنا 0 هنا 10. إذا جوج تربيعات صغار فيهم 10 كيلومتر. إذا تربيعة واحدة فيها 5 كيلومتر. هذا هو اللي خاصنا نعرفو. وفاش نديرو الإسقاط؟ إذا هنا عندنا حتى لهنا 50. مزيان. بغينا نشوفو غادي نمشيو لهنا كل جوج نمشيو ب5 55 60 65 70 75 80. إذا هنا غادي يعطينا 80، ونمشيو نوضعوها في الجدول 80 كيلومتر في الساعة. إذا نستعملو المسطرة أفقيا هكا وعموديا حتى هكذا. فاش ترسمو هذا ديروا الإسقاط ديالو العمودي لهنايا على المحور ديال الآرتي هنا، وغادي يعطيكم بالضبط
هذاك علاش أنا كبرت الصورة باش خدمت عليه بالتدريجات هاد المربعات الصغيورين، إلا درت هنايا ما غاديش يبان لكم راه هنا، داكشي علاش خدمت عليه. نمشيو للسيارة الثانية، نفس الشيء، كيلومتر في الساعة، نفس الطريقة غنديرو الإسقاط هنا ومن بعد نديرو الإسقاط هنا، غادي نشوفوها مزيان. إذا ها هي الساعة، كيلومتر في الساعة، إذا غنحسبو في شحال في ساعة، نديرو عموديا ومن بعد نديرو الإسقاط على الجهة الأخرى وغادي نحسبو. إذا هنا 100، وقلنا كل مربع صغير تربيعة صغيرة فيها 5، إذا 105 110 115 120، ونمشيو نوضعوها هي 120 كيلومتر في الساعة. كلشي عندنا في الرسم المبياني، خصنا غير نعرفو الطريقة كيفاش نخدمو عليه. مزيان، نمشيو دابا للسؤال الموالي. باستخدامك لهذا الرسم المبياني احسب المسافة التي تقطعها كل من السيارتين في 75 دقيقة. إذا هنا خاصنا نبحثو على 75 دقيقة. كي غادي نديرو ليها؟ تبعو، إذا المسافة المقطوعة خلال 75 دقيقة. قبل مزيان، كيفاش غادي نعرف أنا فين كاينة 75 دقيقة؟ شناهي 75 دقيقة؟ يعني ساعة وربع، يعني ساعة و15 دقيقة. مزيان، تبعو معايا من هنا حتى لهنا، نصف ساعة. شحال هي بنصف ساعة؟ هي 30 دقيقة. شحال فيها من مربع؟ فيها 1 2 3 4، فيها 4 ديال المربعات. إذا نشدو 30 دقيقة ونقسموها على 4 ديال المربعات غتعطينا 7.5. 7.5، إذا كل مربع فيه 7.5 على حد هنا عفوا، كل مربع فيه 7.5 دقيقة. أنا بغيت 75 دقيقة، إذا غادي نضرب في 10، غادي نضرب هذا يعني خاصني 10 من هادو. إذا ها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، إذا حتى لهنا. وبطريقة أخرى عندنا من هنا حتى لهنا نصف ساعة، من هنا حتى لهنا نصف ساعة. إذا ها هي 60 دقيقة هنا. شحال خاصني هنا؟ ومن هنا حتى لهنا ساعة ونص. بغيت أنا ساعة وربع، هي هادي هنا، يعني النص من هنا حتى لهنا نصف ساعة، النص ديالو هو 15 دقيقة اللي هي 75 دقيقة اللي هي ساعة و15 دقيقة. ها هي ساعة، وعندنا هنا من هنا حتى لهنا النص. إذا بغيت أنا الربع ديالو هو هذا، ومن بعد غادي نرسمو خط عمودي في اتجاه الأعلى. مزيان، وغادي نرسمو عمودي ها هو، ومن بعد نديرو في التقاطع ديالو هنايا مع السيارة، الخط ديال السيارة الأولى هنا، ونمشيو عموديا لهاد الجهة ونشوف شحال تعطينا 100. إذا غادي تقطع السيارة الأولى 100 كيلومتر في ظرف 75 دقيقة. نفس الطريقة غنمشيو حيت طلبوا منا في 75 دقيقة، إذا بجوجهم في 75 دقيقة. غنطلعو لهنا ونديرو الإسقاط ديالها لهاد. إذا ها هي هادي، نمشيو اللي بين السيارة 2 ونديرو الإسقاط ديالها. ها هي تنشوفو غادي يعطينا هنا، إذا عطانا 150 كيلومتر، وغادي نجي نديرو في الجدول 150 كيلومتر. نمشيو للسؤال الموالي. قالنا المدة التي تستغرقها كل من السيارتين لقطع مسافة 125 كيلومتر. إذا فين هي 125 كيلومتر؟ إذا من هنا جوج مربعات يعني 50، يعني مربع واحد 25، يعني هنا 25 هنا 75 هنا 125. يعني كل مربع عموديا هنا كل مربع تساوي 25 كيلومتر. إذا 25 50 75 100 125. إذا دابا غادي نخدمو على هنايا، عطاو حددو لنا هنا، غنرسموه ومن بعد نديرو الإسقاط ديالو لتحت، وغادي يعطينا المدد اللي استغرقت كل سيارة. إذا 125 كيلومتر ها هي رسمناها، مشينا 125 ورسمنا خط مستقيم وغادي هكذا أفقيا.
ومن بعد نديرو التقاطع ديالو مع السيارة الأولى ونديرو الإسقاط هنا، والسيارة الثانية نديرو الإسقاط هنا، وغادي يعطينا المدة ديال كل سيارة. إذا السيارة الأولى هو، إذا هنا أشنو حسبنا في الأول؟ قلنا بأن كل مربع فيه قبيلة قلنا كل مربع تيساوي 7.5 دقيقة. إذا حنا نحسبوها التربيعات الصغار، شحال كاينين؟ كاين 1 2 3 4 5. إذا شد 7.5 وقسم على 5 غتعطيك 1.5. إذا كل تربيعة صغيرة تساوي 1.5 دقيقة. مزيان. إذا هنا عندنا ساعة ونص اللي هي ساعة و30 دقيقة، ونزيدوها 1.5 ونزيدوها 1.5 اللي يعني نزيدوها 3 دقائق اللي هي تولي 133 دقيقة. ها هي فين درتها هنا. إذا ساعة ونصف اللي هي هادي هنا اللي هي تتساوي 60 دقيقة، ساعة هي 60 دقيقة و30 دقيقة هي هادي، و60 دقيقة زائد 30 هي 90 دقيقة. من بعد منا غادي نحسبو الأربعة أجزاء تتساوي 30 دقيقة اللي هي هادي، 4 الأجزاء من هنا حتى لهنا تتساوي نص ساعة اللي هي 30 دقيقة. بعد منها غادي نقسموها على 4 وتعطينا، نقسموها على هاد الربعة هادو وتعطينا 7.5 دقيقة في كل مربع. وبعد منها كل مربع تيحتوي على 5 ديال التربيعات، غنقسمو 7.5 دقيقة على 5 تعطينا 1.5 دقيقة. ومن بعد غنجيو نشوفو هنا، قلنا هنا هي 90 دقيقة، وهنا عندنا 1.5 زائد 1.5 هي 3 دقائق، المجموع هو 93 دقيقة. وغادي نكتبو هنا السيارة الأولى تقطع مسافة 125 كيلومتر في ظرف 93 دقيقة. دائما فيما يعطيونا نختارو الوحدة الأصغر. نمشيو اللي بعد منا السيارة الثانية، ونشوفو فين تيتقاطع معاها. إذا تيتقاطع هنا ونديرو الإسقاط ديالو هنا لتحت عمودي. نمشيو ها هو فين، ها هو الرسم باين هنا مزيان، علاش نكبرو باش يبان لنا دوك التربيعات الصغار. ونديرو الإسقاط العمودي ديالو. إذا غادي يعطينا ساعة كيما تنشوفو، والتربيعة شحال وجدنا هي 1.5 دقيقة. إذا ها هي ساعة هي 60 دقيقة وزائد 1.5 دقيقة اللي ديال التربيعة ديك الصغيرة هي 61.5 دقيقة، ونكتبوها هنا. إلا فهمتو هاد التمرين مزيان خدموا هاد التمرين هذا، وقفوا الفيديو وخدموا هاد التمرين، راه مشابه ليه، راه نفس التمرين. هنا عندنا أصدقاء أن ذهب خالد في رحلة راجلا وذهب عثمان على دراجة هوائية، أما عبد الله فذهب على دراجة نارية. إذا عندنا خالد ومشى راجلا، وعندنا عثمان تستمع، وعندنا عثمان وذهب في دراجة هوائية، وعندنا عبد الله وذهب في دراجة نارية. إذا كل واحد فيهم عندنا جوج ديال 3 الأشخاص، وكل واحد فيهم أخذ وسيلة نقل معينة. ولاحظ التمثيلات المبيانية جانبه، وأحدد إذا في الأسفل هنا أنا هي في الأسفل، وأحدد التمثيل المناسب لكل واحد منهم. إذا ها هما مرسومين، ولكن شكون هو ديال خالد، شكون هو ديال عثمان، وشكون هو ديال عبد الله. مزيان. والسؤال الموالي، أحدد سرعة كل واحد منهم، السرعة المتوسطة ديال كل واحد منهم بالكيلومتر في الساعة. السؤال الموالي، ما هي المسافة التي قطع كل واحد منهم في 30 دقيقة؟ انطلاقا من السؤال الأول ممكن نوجد هذا، وفي مدة ساعة و30 دقيقة ممكن من هذا نوجد هذا، وممكن من رسم مبياني كذلك. ما هي المدة الزمنية اللازمة لكل من عثمان وعبد الله؟ ذكروا لنا غير عثمان وعبد الله، ما ذكروش لنا خالد ما ذكروش، وغادي تعرفوا علاش في الجواب. لقطع مسافة 40 كيلومتر. مزيان. كان ممكن يضيفوا هنايا في السؤال في التمرين استنتج بالنسبة لخالد، ممكن نضيفوا وغادي ولكن ما كاينش. إذا نمشيو للتمرين نكملو.
عندنا هو الرسم الميبياني هنا باين مزيان، ندرسوه نخدمو عليه. إذا هنا عندنا الساعات، المدة بالساعات، وهنا المسافة بالكيلومتر. شوفوا المحور ديال الأفاصيل هنا، عندنا ساعة شحال فيها من مربع؟ فيها 1 2 3 4 5 6. إذا 6 ديال المربعات. إذا كل مربع شحال تيساوي؟ شدو ساعة اللي هي 60 دقيقة وقسمو على 6، إذا كل واحد فيهم تيساوي 10 ديال الدقائق. إذا كل مربع تمشيو بنفس الترتيب، ما يمكنش تبدل الترتيب. فهنا غادي نوجدو 6، وحتى من 2 ل 3 نوجدو 6. ميمكنش هنا نديرو 6 وهنا نديرو 5 ولا هنا نديرو 4، تيبقى بنفس الترتيب، تيمشي داكشي بانتظام. ونشوفو دابا المحور الآلتي اللي هو العمودي هنا، شحال عندنا هنا المربع الأول، المربع الثاني، المربع الثالث، المربع الرابع، هو هذا ديال 20 كيلومتر. إذا 20 نقسمو على 4 غتعطينا كل مربع فيه 5 كيلومتر. ونفس الشيء حتى هنا نوجدو 25 30 35 40، وتمشيو بنفس الترتيب. إذا هذا هو اللي صعيب في التمثيل الميبياني، هو تعرف هاد التدريجات كل وحدة شحال تتساوي، خاصك تمشي بنفس المقياس نفس المقدار. إذا نطلبو من النفس الأول السرعة المتوسطة في الكيلومتر في الساعة. إذا غادي نجيو للساعة ونرسمو خط عمودي، ومن بعد نشوفو التقاطع مع هاد الأول ونديرو الإسقاط هنا، التقاطع الثاني ونديرو الإسقاط هنا، والتقاطع الثالث ونديرو الإسقاط هنا، وغادي يعطينا السرعة المتوسطة. إذا ها هي الأولى. إذا 20 قسمة داكشي اللي قلت لكم هو درتو كتبتو من هنا حتى لهنا كاين 20 قسمنا على 4. شكون هي ضربة؟ وهما هاد المربعات اللي هنا، 1 2 3 4. إذا كل جزء تيساوي 5 كيلومتر. إذا السرعة المتوسطة بالنسبة للأول هو باللون البني، راه أنا درتو بالبني، 10 كيلومتر في الساعة. هي 10 كيلومتر في الساعة. إذا شحال القطع؟ هنا قطع 10 كيلومتر في شحال ديال الوقت؟ في ساعة. نمشيو للثاني، تا هو التقاطع ديالو هو 20 كيلومتر في الساعة، كما تلاحظوا هنا 20 كيلومتر في شحال ديال الوقت في ساعة. ماشي هو درتو بالأخضر حيت هذا راه بالأخضر، أي ما بينش مزيان، راه بالأخضر في التمرين. اللي بعد منه غنديرو حتى هو ديال الساعات. إذا 40 كيلومتر في الساعة، الإسقاط ديالو هنا يعطينا 40 كيلومتر في الساعة. أنا ما قديتوش شوية مزيان، خاصو يجي هنا مزيان. إذا السؤال الأول جاوبنا عليه. إذا نديروهم في الجدول، السرعة المتوسطة بالكيلومتر في الساعة. إذا خالد 10 كيلومتر في الساعة، وعثمان دراجة هوائية 20 كيلومتر في الساعة، وعبد الله دراجة نارية 40 كيلومتر في الساعة. إلا شفتو الراجلات غادي بشوية عليه، الدراجة الهوائية متوسط والدراجة النارية أسرع من الدراجة الهوائية. إذا هذاك الشيء غادي لنا متسلسل ومعقول. نمشيو اللي بعد منه، السؤال الموالي: ما هي المسافة التي قطعها كل واحد منهم في ظرف 30 دقيقة؟ غادي نحسبو في نهاية 30 دقيقة. إذا قلنا هنا كل مربع تيساوي 10 دقائق، 10 20 30. إذا نديرو الإسقاط هنا ونديرو ونحسبو ونشوفو. إذا هو الأول خالد 5 كيلومتر. نشوفو الإسقاط الثاني عطانا 10، إذا 10 كيلومتر بالنسبة لعثمان. وبالنسبة للآخر اللي هو عبد الله 20 كيلومتر. مزيان. إذا بطريقة أخرى كيلومتر في الساعة، حنا ساعة كنا قطعنا في هذا 10، هذا 20، هذا 40. إذا 30 دقيقة قسم عليه 2 يعطيك الجواب. نمشيو لساعة و30 دقيقة. إذا إلا بغينا نحسبو بالتناسبية، هذه وجدناها ساعة و30 دقيقة فيها 3. إذا هذاك الشيء اللي وجدناه هنا ونضربوه في 3 يعطينا الجواب. ولا نجيو للرسم الميبياني وحتى هو يعطينا الجواب. إذا ساعة و30 دقيقة. إذا قلنا كل مربع تيساوي 10 دقائق، إذا ساعة و10 دقائق و20 و30. إذا هنا وإلا شفنا 30 راه هي المنتصف ما بين ساعة وساعتان، إذا هي ساعة ونصف.
ونرسمو هاد الخط هنا وغادي يعطينا هو رسمناه. إذا بالنسبة للأول غادي يقطع، هنا قلنا كل تربيعة تساوي 5 كيلومتر، إذا هنا 15 كيلومتر، إذا خالد 15 كيلومتر. شو اللي بعد منه؟ نديرو الإسقاط، إذا هنا 20 25 30، هنا 30 كيلومتر بالنسبة للعثمان. بالنسبة لعبد الله نقدر نديرو الإسقاط، إذا هنا 40 45 50 55 60 كيلومتر. نمشيو للسؤال الموالي: ما هي المدة الزمنية اللازمة لكل من عثمان وعبد الله لقطع مسافة 40 كيلومتر؟ ها هي 40 كيلومتر، نجيو لها ونرسمو خط ونطولوه. علاش ما عطاوناش هذا؟ حيت ما باينش لينا، ما غاديش نوصلو، ولكن ممكن نستنتجو ونديرو نحسبو انطلاقا من التناسبية ونحسبو، ولكن هما عطاونا غير نحسبو لهادو بجوج مزيان. إذا نديرو الإسقاط من ديال الأخضر، شحال عطانا؟ 40 كيلومتر ساعتان، إذا ساعتان حيت هو غادي أصلا ب20 كيلومتر في الساعة، إذا 40 كيلومتر غادي يقطعها في ساعتان. نمشيو اللي بعد منو عبد الله، نديرو الإسقاط ديال هادي هنا لتحت، شحال ديال الوقت؟ هو غادي أصلا ب40 كيلومتر في الساعة، إذا غادي يقطعها في ظرف ساعة واحدة. نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس هذا ومن التمرين خصوصا، ونتمنى ما نكونش طولت عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.